بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وهو الذي جعل الليل والنهار لمن أراد أن يذكر شكورا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما
والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن بسم الله الرحمن الرحيم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط